فجرونا هذا الفيديو لايكات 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 لايكات، لانه في محبة وفي عيلة وفي مودة وفي كل المشاعر وفي بكاء. طولين يا ماما وانتوا واقفين تستنوا على الشباك. ماما عمتو رح تيجي عنا، واخيرا رح نشوف حدا من قرايب بابا. انتوا بتستنوا بعمتو؟ يعني انتوا عرفتوا المفاجأة؟ طب ايش رأيكم نحكي للمتابعين المفاجأة؟ إذا بدهم يشوفوا المفاجأة ايش يعملوا؟ like و share subscribe. ونحكي لهم يلا يا guys شوفوا الفيديو للنهاية، فيديو كله مشاعر ومحبة، والتوأم رح يلتقوا بعمتهم لأول مرة في حياتهم. استنونا. ومثل ما قلنا لكم يا guys، اليوم كنا عاملين للتوأم مفاجأة إنه رح تيجي عمتهم من السفر ورح يشوفوها. توأم آخر مرة شافوا عمتهم كان عمرهم تقريبا سنة وشوي قبل كورونا، يعني لا إنه عمتهم متواجدة بأمريكا، والتوأم تقريبا ما شافوا على حدا من أهل أبوهم من هم عمرهم سنتين من لما نزلنا على فلسطين، لأنه أهل زوجي بيقدروش ينزلوا على فلسطين، وزوجي ما بيطلع على الأردن برضو كمان ما بيقدر. فالمهم ما إلنا بالطبخة كلها، إلنا في المفاجأة اللي بدها تصير هلأ. بس لأن احنا لازم نروح، بس لأن احنا فلسطينيين أردنيين. صح، انت بتقدري تروحي لأنه انت معك هوية فلسطينية وهوية أردنية، مش قصتنا ومش موضوعنا. أول إشي اليوم احنا فرحانين كتير لأنه أحلى خبر إنه أعلنوا وقف إطلاق النار. ألف ألف مبروك لإخواننا بأهلنا بغزة، الحمد لله الحمد لله الحمد لله، حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه. يعني إحنا اليوم فرحتنا فرحتين، وقف إطلاق النار عن أهلنا ووقف القتل والموت والدمار والتجويع في غزة، وفرحتنا إنه أولادي رح يشوفوا حدا من أهل أبوهم لأول مرة. طبعا لما شافوها كان عمرهم سنة، أبدا ما كانوا واعيين عليها، وتقريبا عماتهم وعمامهم ما شافوهم إلا على التليفون، يعني كانوا صغار كتار فمش متذكرينهم. وقبل الكورونا كمان. قبل الكورونا، لأنه عمته سكان أمريكا، فعشان هيك قدرت تنزل هين لأنه جوازها أمريكي. فهلأ بابا راح يلاقيها، بابا تقريبا كمان له 4 سنين أو 5 مش شايف عمته. صح. فهلأ يا guys استنونا وشوفوا اللقاء الحار، الحار جدا بين التوأم الثلاثي هزار ونزار وسوار وبين عمتهم. ولا تنسونا من ال like والاشتراك، فجرونا هذا الفيديو لايكات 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 لايكات، لأنه في محبة وفي عيلة وفي مودة وفي كل المشاعر، وفي بكاء وحزن وفرح، كل المشاعر، صح؟ واللي نسي يحط ال like شو يعمل؟ حطوا like. أنا شايفة دبنة وخالد ومحمود سوسو ما حطوش like. ما حطوه؟ هلا راح يحطوا. يحكوا لهزار مبروك بجامة لبوبو الحلوة. اليوم بلشنا الشتاء. أنا شو سوسو تركت كاسة الشاي. سوسو تركت الشاي، يا الله شو شطورة سوسو. نزار شو ترك؟ أحمد شفته كاسة القهوة. أحمد ترك القهوة، حط like. Bye يا محلاه بجامة نزار السيارة. طبعا اليوم الجو بارد، لبسنا خريفي. ميكي بتجنن ميكي. يلا يا guys نرجع لكم، استنونا. ماما. نعم. ماما، أنا شفت منى تركت دراستها وحطت like. Okay. ومحمود ترك كاسة نسكافيه وحط like، وخالد. كلهم هدول شطورين وبجننوا. يلا يا guys، لما يلتقوا وتوصل عمتهم تقريبا بتاع 10 دقايق وبتوصل، بنفرجيكم اللقاء. لا تتركوا الفيديو وكملوه عشان تشوفوا اللقاء. ابعدي عنها يا ماما، ابعدي ابعدي. يلا يلا. نزار سلم على عمته. تعالي فوق. يا حرام وهاي هاي وهاي إلك وهاي. يا عيني يا عيني، شو الهدايا الحلوة هاي؟ تلعبوا مع بعض؟ لا هاي لنزار، هاي لنزار تبعت السيارات وتبعت الريموت لسوار. رابط رائد الفضاء. رائد الفضاء لسوار لنزار. نزار أو لا نتشارك احنا. خلاص نتشارك فيهم الثلاثة. مشاركة، خلاص مشاركة. مشاركة، مشاركة. أيوة. شو كمان؟ هاي من عمته لنزار. ايش بنحكي احنا؟ ايش بنحكي؟ ايش بنحكي يا نزار؟ هلا مين فيكم انتم بتحب الاحمر ومين فيكم بتحب الاخضر؟ انت الاحمر؟ انا. هاي الك. ها. wow، شو بنحكي هزار؟ شكرا. عفوا. انا بحب اللون الاخضر لانه زي لون عيوني. يا عيني يا ام عيوني. انا لا، انا لون عيوني. هزار القهوة وراكي ماما. من تيتا. يا هاي في كمان واحدة. يا ايوه wow. من تيتا. هسا انه زي بعض، هاي الك وحدة. هاي للمدرسة. اها. داومت خلص. راح الصبح، الصبح الصبح كان نزار يمكن. معلش ماما، معلش معلش. سوار لا تصيبي، سوار لا تصيبي. هاي لنزار. لا تصيبي ماما انت، بس عمته. هاي من تيتا. هاي من تيتا نزار. ايش بنحكي لنزار لتيتا؟ عفوا. وهاي no no نزار بس هاي من تيتا إلك. يا عيني شكرا. سائدة. wow. وهاي إلك من عمته سائدة. يا شكرا. عفوا. وهذول إلك من عمته سائدة. يا عيني. يا ايدي ملاقة، ايدي ملاقة، انا عندي ايد صينية. okay خلص خلصوا اشياءكم. يلا احكوا لعم شكرا وادخلوا جوا عشان عمته تشرب القهوة. يلا.